العلا سيروا شباب الأمة وتكاتفوا ليلوح الفجر أجمل وتسابقوا للمكرمة وحلقوا بسمائها ضرا وخيرا أمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. مستمعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. نرحب بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج ساعة شباب. دعوني باسمكم في البداية أرحب بصديقي وضيفي في الاستوديو عبد الرحمن برهان. أهلا وسهلا. حياك الله عبد الرحمن، وحيا الله مشاهدينا الكرام. كما عودناكم في كل خميس من الساعة 4 جلسة شباب، نناقش معكم قضايا الشباب التي تهمنا، وبإذن الله نسعد بكم وبتواصلكم واستفساراتكم. إلى أول فقرات هذا البرنامج مستمعينا الكرام ومشاهدينا في كل مكان، وجلسة سمر. خلينا نتناول محور من المحاور الدارجة والمنتشرة في الآونة الأخيرة على مواقع السوشيال ميديا، وهو التحرش الجنسي. للأسف هي ظاهرة انتشرت ويعني سرت كسريان النار في الهشيم كما يقولون العرب، وأصبحت منتشرة في كل مكان، وهي للأسف حالة مخزية وليس لها مبرر في جميع الاتجاهات، لا اجتماعيا ولا دينيا ولا خلقيا. ما قولك في هذا عبد الرحمن؟ والله يا أخوي عبد الرحمن، هذا موضوع حساس جدا، ويعني يظهر في الآونة الأخيرة خصوصا في العشر سنوات الأخيرة أن الموضوع زاد عن حده وأصبح معترف به يعني بشكل عام بين الناس. نعم. وعندما نذكر ظاهرة التحرش ونجد أنها يعني بداية، دعنا يعني نضع الشرع على جانب، نجد أنها مجرمة أصلا في معظم الدول باستثناء بعض الدول التي تسمع بهذه القضايا، ولكنها مجملا بشكل عام هي بحد ذاتها اعتداء على حقوق الآخرين، بغض النظر عن قول الشارع فيها وقول الشريعة الإسلامية فيها. هي بحد ذاتها جرم يعني في ذاته، جرم في ذاته نص عليه جميع قوانين الدول. نعم. فنجد أن بعض الناس يرمي بهذا كله عرض الحائط، ولا يبالي الرادع الديني والرادع القانوني، ويرمي به عرض الحائط ويعني يتبع شهوات النفس بدون تفكير. طيب خلينا لو جينا نفند الموضوع وسألنا ما هي أسباب التحرش، نجد أن في هذا أسباب يعني متأصلة، مثل الأساس الإيماني المتين. فإذا كان أساس الإنسان في أصل معتقداته وأصل تفكيره وأصل اللي يبني عليه أخلاقياته غير سليم أو غير سوي أو غير سليم أيضا، يكون طبيعي الناتج هش، يكون ناتج رقيق. فإذا كان كما قال المتنبي والبيت لا يبتنى إلا له عمد ولا عماد إذا لم ترس أوتاده. الآن هذا ما رس في ذاته أصلا قواعد سليمة وأساسات إيمانية واضحة، فلذلك نتج عن هذا نتائج غير طيبة. ومن السبب الأول علنا يعني ننتقل للسبب الثاني، وهو مرتبط به أيضا، ألا وهو عدم التحكم والسيطرة على النفس البشرية. نعم. أو خلينا نأخذها بشكل آخر، نجد أنه بعض الناس ضعيف في شخصيته، يعني تلقاها غالبا زي ما قلت الوازع الديني ضعيف، الأساس ضعيف، أيضا دلع الأهل له، فبالتالي تجد أنه من كان صغير وهو يعني أي شيء يبغاه يحصله. يعني هي أسباب متراكمة تؤدي إلى أن الشخص هذا يكون هش إيمانيا وضعيف من الشخصية، فتجده يعني زي ما تقول سائل كماء يعني. وفي هذا يقول الشاعر النفس كالطفل، جميل، إن تركته وكما قال الشاعر شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. فالنفس إذا تركتها بدون تربية وبدون ضغط تجدها تتبع شهواتها، والتحرش من أهم اتباع الشهوات. هو ضعف نعم. في حد ذاته، لكن البعض يراه من القوة، فيوم يجتمع أيضا هذا سبب من الأسباب اللي تجعل الإنسان يقدم على هذا الفعل الشنيع، وهو وجود الأصحاب. قد يكون الإنسان يعني إذا كان مع نفسه أو اقتنع بنفسه عاقل راشد، لكن مجرد أنه يجتمع مع أخوياه أو مع أصدقائه يجد أنه في تحدي معهم، من الأقوى
أو من اللي يثبت نفسه، أو من اللي يقدر يرمي كلمة أو يعني يقدم على هذا الفعل، فهو ضعف، لكنهم في هذا يرونه قوة. فوجود أصدقاء سيئين في هذا يغيرون من تفكيرك ويغيرون من المنظومات الأخلاقية السليمة اللي أنت تتبعها كمسلم وأنت تتبعها كإنسان يعني. فخلاصة الكلام أن الأصدقاء السيئين سبب رئيسي وكبير جدا من أسباب التحرش. نعم. وأيضا يا أخوي عبد الرحمن، المرأة ليست سلعة حتى يعني تمارس فيها بعض شهواتك. صحيح. يعني جسد المرأة بشكل عام أو المرأة في المجتمع بشكل عام هي ليست ملك لك، فبالتالي تتحكم فيها وتتحرش فيها وتعمل فيها ما شئت. وإن كنت تملك المرأة، يعني قديما كان هناك يعني بعض المماليك والأمات ومن هذا القبيل، حتى وإن كانت أمة لك لا يجوز لك أن تتحرش بها أصلا، فما بالك إذا كانت هي امرأة حرة ليس لها علاقة بك أبدا. هذا يعتبر اعتداء واضح وصريح على شخص آخر أنت لا تملك يعني منه شيئا، فبالتالي يعتبر جرم كغيره من نعم الجرائم. لكن لو سألنا يا عبد الرحمن، ما رأيك في اللي يقول أن المرأة تتحمل جزء من المسؤولية في أن يتم في جزء من هذا الفعل، في أن يتم التحرش بها؟ سألنا طبعا هذه مسألة مهمة جدا. بعض الناس يقول المرأة حرة، يعني تلبس ما شاءت وتخرج متى ما شاءت وتأتي متى ما شاءت ولا تحمل إثم من تحرش بها. وسألنا في هذا دكتورنا الغالي دكتور حسن سلمان، فأجاب أنه الجميع في هذا ملام، فالرجل يؤثم لأنه أقدم على هذا الفعل الشنيع، والمرأة تؤثم، وهذه عليها تحت مليون خط. الناس يعني في هذا لا يعلمون الحكم. والمرأة أيضا تؤثم إذا كانت بلباس غير محتشم، لأن اللباس ولأنها أمانت إليها الأقوام. وفي هذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم: صنفان لا ينظر الله إليهم يوم القيامة، وذكر منهم: ونساء كاسيات عاريات مائلات مميلات إلى آخر الحديث. فذكر هنا مائلات أي بمعنى أنهم مالوا عن الشرع وحاجوا عن الشرع، وأيضا مميلات أي أنهم أمالوا الآخرين إليهم. فهنا مصطلح مميلات أنهم أمالوا الناس إليهم، وبالتالي المرأة التي تخرج بلباس غير محتشم كما ذكر الدكتور حسن وكما ذكر في هذا الحديث الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الذين يخرجون بلباس غير محتشم يذنبون ويؤثمون على ذلك. نعم. فالمرأة هنا إثمها إثمين: إثم أنها لبست لباس غير محتشم، نعم، وإثم أنها أمالت إليها الأقوام كما ورد في الحديث. لو خضنا في تفاصيل أسباب التحرش ما أسعفنا الوقت، لكن دعنا ننتقل إلى الأضرار. من أضرار التحرش وهي كثيرة، الله يبعدنا وإياكم عنها. قد يكون منها ضرر نفسي، يعني بعيدا عن جميع الأضرار قد يكون هنالك ضرر نفسي، يعني مثل الكلام قد ما يكون لها أثر ملموس على الجسد، أثر واضح أو ضرر واضح، لكنها قد يكون نفسي. فإذا كان نفسي كان الموضوع قد يكون على بعض الناس أصعب، أنه يدخل في دوامة المتحرش به، يدخل في دوامة انعدام الثقة بالنفس والخوف والرهبة وعدم الاحتكاك بالناس، أنه يكون منعزل ما يكون اجتماعي، وهذا كله أضرار نفسية قد تؤدي بعدين إلى أمراض جسدية، وقد تؤدي إلى حالات صعبة من الأمراض النفسية. وهذا كله ناتج عن إنسان عديم المسؤولية وعديم الإنسانية ألقى بكلمة أو قام بحركة فيها نوع من أنواع التحرش، نسأل الله السلامة. نعم. وأيضا عندما يكون المرء على علم بأضرار التحرش وما ذلك يفعله، فبالتالي هذا الشيء يجعله عديم للإنسانية، ولا يوجد في قلبه ذرة رحمة وذرة رجولة وذرة شهامة، فما بالك. وأيضا وبالمقابل لا يعذر من لا يعلم بأضرار التحرش، يعني كما قال الشاعر: إن كنت لا تدري فتلك مصيبة، وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم، وفي كلتاهما مصيبتان. فجهلك به لا يبرئك من الجرم، وعلمك به وبعلمك بأضراره وعلمك بالنتائج الكارثية التي سوف تصيب المتحرش به، ومع ذلك تفعله. ترى وللأسف أن كثير، ولا ودي أن أقول كل المتحرشين، ولكن كثير من المتحرشين يعلمون بأضرار التحرش. نعم. يعني تقول له يعني هذا لو دخل في دوامة نفسية، لو عرف عنه أنه يعني يعني تم التحرش به، نعم، سوف يدخل في دوامة، يعني تجده يعلم بذلك ومع ذلك لا يبالي. أهم شيء أنا أتبع رغباتي وشهواتي. بعضهم يعني تصل به مرحلة أنه يقول: أنا أريد أن أثبت ذاتي بالتحرش، فتجده يفخر بذلك، وهذا يعني
من المصائب. نعم. وهذا طبعا راجع الى اثبات الشخصيه واظهار القوه امام الاصدقاء، وهذا كله باطل. يعني نفسي مو بنفسيا، تربويا اصلا. صحيح. قبل ان يكون هذا. صور التحرش كثيره يا عبد الرحمن، منها ما يكون لفظي كما ذكرت انا سابقا، يكون جارح. يعني الكلمه يعني قد يقول المرء كلمه يعتقد انها عاديه او انها عابره او كذا، لكنها تؤثر تاثيرا جارحا وبالغا وعميقا في نفس المتحرش به. ومن صور التحرش ما يكون بالقذف. نعم. نشاهد هذا كثيرا، ما يكون قذف بشكل صريح وهو مؤثر نفسي. وفيه قد يقول المتحرش انها مجرد كلمه فيستهين بها ولا يلقي لها بالا ولا يعتقد ان لها تاثير نفسي او جانبي او ما الى ذلك. وهذا وارد يا اخوي عبد الرحمن، خصوصا موضوع الكلمه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ان العبد لا يتكلم بالكلمه لا يلقي لها بالا او لا يرى بها بأسا يهوي بها في النار 70 خريفا. قد يدخل هذا التحرش اللفظي في هذا الحديث لانه اضر بالناس واذنب ذنبا عظيما. ومن صور التحرش ايضا النظرات العميقه تجاه من تريد ان تتحرش به. بعض الناس يقول: انا ما سويت شيء، لا تكلمت ولا سويت يعني انفعالات جسديه ولا تحرش باليدين يعني بشكل مادي. ايضا قد يكون التحرش بالعين، انت لما تركز بشكل مبالغ فيه وبشكل يعني فيه مثلا من الايحاءات الجنسيه، تصبح هذه النظرات وهذه الايحاءات من التحرش الجنسي، لانها تؤذي. المقصد في التحرش الجنسي انك اذيت الشخص، سواء ايذاء بالكلام، بالنظر، حتى ممكن يكون بالسمعه. يعني انت ممكن تتكلم عن شخص في غيابه تتحرش به جنسيا، هذا ايضا يدخل التحرش اذا وصلوا هذا الكلام. نعم. وبالتالي تجده تضايق من هذا الفعل، فهذا يدخل ايضا في التحرش الجنسي. ولا شك ان من اوضح صور التحرش الجنسي هو الملامسه. نعم. او الملامسه الجسديه، وهذا خادش للحياء مما لا شك فيه. وانا صراحه ما اعرف كيف يتجرأ المرء ان يفعلها. يعني هي غير انها يعني قوه عين، بجاحه. صحيح. ما تليق بانسان فيه انسانيه او فيه ذره من الكرامه. نعم. نعم. طيب، يعني صور يعني التحرش كثيره يا عبد الرحمن، لو دخلنا فيها ما راح نطلع منها، ولكن دعنا لا نكون سلبيين ولا نذكر مشكله فقط دون الحل. لو سالتك يا عبد الرحمن، كيف لنا ان نعالج هذه الظاهره؟ انا بدايه انا اقول التوعيه هي اهم ركيزه من ركائز تصحيح اي خلق او سلوك. فالمنزل اذا كان فيه ابوين يرشدان ويوعيان ويصححان جميع الافكار الغير سليمه، يفندان المشاكل ويتعاملان مع الابناء بمعامله جيده، ويعني يدلوهم الى طريق الصواب، فهذا مما لا شك فيه انه بينتج عنه ابن واعي وابن راشد. فالبيت هو غالبا او دائما، والاصل انه هو البذره السليمه التي يخرج منها الانسان. وذلك قول الشاعر: اذا كان رب البيت للدف ضاربا فشيمه اهل البيت كلهم الرقص. نعم، احسنت اخوي عبد الرحمن. ايضا تعقيبا على كلامك، يعني لا شك ان الوالدين لهما الدور الكبير، بل واعتبر أن دور الوالدين في هذا الموضوع دور أساسي، لأنه أفكار الطفل يعني تتجمع خصوصا في عمر من المهد وحتى يعني يدخل المدرسة، دعنا نقول إلى أن يصل إلى سن 7 إلى 10. هذه كلها أفكار تنبني من الوالدين والإخوان الكبار الذين يربوه. فبالتالي الوالدين لهم دور أساسي في توعية الابن، خصوصا في هذه الفترة الصعبة التي نعيشها، يعني الموضوع ظاهرة التحرش تنتشر بشكل فظيع جدا، ومحاربتها لابد أن تكون بنفس مستوى انتشار هذه القوة. نعم. وأذكر أيضا في هذا، لعلنا أكثرنا من الأشعار اليوم على المشاهدين. وأذكر في هذا قول الشاعر في قصة لطيفة، يقول: مشى الطاووس يوما باعوجاج فقلد شكل مشيته بنوه، فقال: على ما تختالون؟ قالوا: بدأت به ونحن مقلدوه. فخالف سيرك المعوج واعدل، فإنا إن عدلت معدلوه. فطفل الفارسي له ولاة بأفعال التمجس دربوه، وينشأ ناشئ الفتيان فينا على ما كان عوده أبوه. فالنشأة تكون بالقدوة، وإذا كان الأبوين صالحين كان الابن صالح. ولعلنا ننوه يا عبد الرحمن في هذا أن الأساس الديني هو من أهم الركائز التي يرتكز عليها نشأة الشاب الصالح، التي سوف تردعه من هذه الممارسات السيئة. فعندما يحرص الأب والأم
على تربية أبنائهم التربية الصالحة التي سوف يعني يستمدونها من الدين الشرعي، سوف يعني يتعلمون من الدين الشرعي ما يساعدهم على تربية أبنائهم، فبالتالي سيتكون عندهم أساس متين وقوي ديني سوف يرجعهم بإذن الله من هذه الظواهر السيئة. الحديث في هذا يطول عبد الرحمن، ولعل الوقت لا يسعفنا في هذا. مستمعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان، وإلى ثاني فقرات هذا برنامجنا وحول العالم. حياكم الله أحبتنا الكرام، وفي الفقرة الثانية وحول العالم. حياك الله أخوي عبد الرحمن. أهلا وسهلا. طيب يا أخوي عبد الرحمن، بعد ما تحدثنا في الحلقة السابقة عن دولة الهند وذكرنا أهم معالمها، وهي بصراحة دولة زي ما يقولون انترستنج، يعني مثيرة للاهتمام، وما أعطيناها حقها، ولو يعني أخذنا نتحدث عنها نحتاج إلى يعني حلقات كثيرة. بلا شك هي دولة مليئة بالمعالم ومليئة بتعدد الثقافات وتعدد الأديان وتعدد البشر فيها، لكن لعلنا نذكر على عجالة أهم ما ذكرناه في الحلقة الماضية. تكلمنا عن تاج محل، وهو الضريح الكبير الذي كان عندهم مضرب من مضارب الحب والوفاء ومثال يحتذى به، والمسجد الجامع أو مسجد الجمعة، وهو من أكبر مساجد الهند والذي يتسع لنحو 26 ألف مصلي. وأخيرا بوابة الهند التي غادرت منها آخر القوات الإنجليزية مع نهاية حقبة الاستعمار، وهذا طبعا مجد وتاريخ بالنسبة لهم. نعم. بعد هذه الخلاصة الجميلة دعنا ننتقل إلى محور حديثنا لهذه الحلقة وهذه الفقرة حول العالم. ودولتنا في هذه الحلقة يا عبد الرحمن تقريبا نقدر نقول أنها أشهر دولة خلال السنتين الماضيتين، حيث أنها يعني قبل ذلك أساسا كانت من الدول المشهورة جدا ببعض الأمور مثل الاقتصاد القوي وتأثيرها على الاقتصاد العالمي وتصديرها للبضائع، مليارات بضائع حول العالم. وما اشتهر عنها في السنتين الماضيتين أنها كانت مصدر فيروس كورونا الذي اجتاح العالم. نسأل الله تعالى أن يشفي من أصيب به وأن يرحم من تأثر به ومات. نعم. أعتقد واضحة يا عبد الرحمن الدولة اللي نتكلم عنها. نعم. الصين كما هو واضح جدا. الدولة اللي غيرت مجرى العالم وأجبرت العالم على لبس الكمامات وإجراءات احترازية وفحص ما قبل السفر وفحص ما قبل الدراسة وإلى آخره. وقد ذكرنا في الحلقة السابقة أن الهند هي ثاني أكبر دولة في العالم، لكن الصين هي الأكبر، هي صاحبة المركز الأول بعدد مليار و400 مليون وكسور. هذا رقم مهول حقيقة، وهم منتشرين طبعا في تقريبا أو في 22 ولاية تحديدا. نعم. ولعلنا نذكر أيضا بعض المعلومات عن دولة الصين. هي عاصمتها هي بكين، وهي تعتبر ثاني أكبر مدينة بعد مدينة شنغهاي. شنغهاي هي أكبر مدينة في الصين، ثانيها تليها مباشرة عاصمتها وهي بكين. والعاصمة توجد بها أغلب الأجهزة الحكومية والقصر الرئاسي والسفارات الأجنبية وغيرها من الأماكن السياسية والرئيسية في الدولة، غالبا توجد في العاصمة ألا وهي بكين. أيضا الأمر الذي جعلها محل اهتمام السلطات من حيث تجهيزها بالمرافق الضرورية لتسهيل التواصل بينها وبين بقية العالم. فيها عدد كبير من الأجهزة والمعلومات ووسائل الإعلام، بما يجعل هذه الدولة بالذات أو هذه المدينة من المدن المهمة وتأثيرها على العالم تأثير قوي جدا. وهي أيضا المركز للانتقالات الجوية والانتقالات الأرضية من خطوط طيران أو سكك حديدية، وتتواصل عن طريق هذه الخطوط مع كل الأقاليم. يعني إنها محور من محاور الصين المهمة، إذا كانت تتواصل مع كل هذه الأقاليم أو تستطيع أن تتواصل مع كل هذه الأقاليم عن طريق هذه المدينة. وكما ذكرنا أنها محور للسكك الحديدية والخطوط الطيران، وتمتلك شبكات اتصال شاملة وحديثة تغطي جميع أركان المدينة. وهذا يعني مع احترامي أعتقد أنه طبيعي جدا، يعني مدينة نفس بكين أكيد أنها بتكون مغطية. ويذكر أيضا أنهم في حاليا يعني جالسين يبنون مشروع لإقامة أكبر شبكة مترو في العالم في هذه المدينة. صحيح. هذا صراحة إنجاز طبعا، وهذا الشيء يعني يمتد من عدد سكان الدولة هذه، يعني اقتصادها العالمي وعدد سكانها المبهر تقريبا ثلث العالم فقط، في أو أقل من الثلث، يعني تقريبا سدس العالم، مليار و400 مليون صح؟ أي تقريبا سدس.
والله أنا يعني في هذه يعني كانت بسرعة أنا حطيت الرياضيات. على العموم خلينا نرجع للحديث عن معالم الصين. وعندما تسأل أي شخص عن معالم الصين وتقول له إيش أشهر معلم في الصين، على طول راح يتجه مباشرة ذهنه إلى سور الصين العظيم. نعم. هذا ما يحتاج تقول له معلم، قول له الصيني يقول لك سور الصين العظيم. بعضهم يعرف سور الصين العظيم ولا يعرف الصين. ولا يعرف الصين. هذا سور الصين العظيم يعتبر يعني أطول جدار في العالم. هو أيضا يندرج تحت عجائب الدنيا السبعة، وواحد منها وهو عندما نذكر سور الصين العظيم لعلنا نذكر تاريخ بناء هذا السور. هو إنجاز مذهل من الهندسة الدفاعية القديمة، حيث كان يعد درعا للحماية للحدود من الأعداء والغزوات في هذه المنطقة. عندما كان يغزونها بعض الأعداء وبعض في أثناء الحروب كانوا يستخدم كدرع متين لهم. ويعني هذا ظاهر، يعني دولة الصين دولة كبيرة وبالتالي تحتاج إلى سور مثل سور الصين العظيم. هذا قديما. أما اليوم فهو يعتبر من أبرز المعالم السياحية في الصين، حيث يزوره سنويا أكثر من 130 مليون زائر. أن تتخيل الصين لو فقط يعني كان هذا المعلم الوحيد السياحي لها لكفاها 130 مليون زائر سنويا يدخلون عوائد اقتصادية. نعم، عوائد اقتصادية كبيرة جدا، ما بالك بالمعالم السياحية الأخرى. طيب تخيل معي الآن، أنا بسألك كم تعتقد يبلغ طول سور الصين العظيم؟ والله يعني هو رقم مهول ترى، ما يخطر على البال. يبلغ طول الجدار العظيم 21,196 كيلو متر، يعني مسرى ما بين المشرق والمغرب. نعم. رقم كبير جدا. وطبعا هذه كلها تشمل أبراج الحراسة والمناورة وما إلى ذلك. وأيضا من العجائب أنهم كانوا يسمونه المقبرة، لأن مات في سور الصين العظيم ما يقارب 1,000,000 شخص فداء لبنائه. يعني منهم اللي سقط غفلة، ومنهم اللي طاحت عليه حجر، ومنهم اللي يعني ما تحمل أو كذا، فمات فيه 1,000,000 شخص. وهذا رقم مهول. وبالحديث عن المقابر يوجد أيضا لا إله إلا الله معلم من معالم الصين، وهو جيش الطين. جيش الطين هذا جيش بأكمله مبني ومقبر، أي مبني في مقبرة. هذا أحد الإمبراطورات أمر أنه يبنى له جيش يدفن معه، بحيث أنه لما يموت ما يموت الحالة، يكون في هذا الجيش. فبنوا له جيش من الطين كبير بمقاتليه وأسلحته ودباباته تحت الأرض ودفنوه. يا لطيف، هذه يعني شيء مهول جدا جدا شيء مهول. أيضا نذكر أن تم اكتشاف هذه المقبرة في عام 1974 من قبل مجموعة من الفلاحين الصينيين أثناء حفرهم لبئر بأحد قرى مدينة شيان. كانت هذه المقبرة تحتوي على 8,000 مقاتل و130 عربة و520 حصان و150 فارس بحجمهم الطبيعي. يعني شوف الأرقام الكارثية. وأيضا أطلق على هذه المقبرة أنها ثامن عجائب الدنيا السبعة. ويوجد لدينا أيضا من معالم الصين الشهيرة معبد السماء، واللي هو متواجد في مدينة بكين، وهو الأبرز في العاصمة بكين. ويعود تاريخ بنائه إلى نحو 500 سنة، وهذا أيضا كبير جدا. وتبلغ مساحته نحو 2 مليون متر مربع. وطبعا ليش سمي معبد السماء؟ لأنه باعتقاد الصينيين أنه يربط بين السماء والأرض في اعتقاداتهم، حيث كان يستخدمه أباطرة الصين قديما كمكان لتقديم فيها القربان السماوي. نعم. الحديث عن دولة الصين يا عبد الرحمن يعني شيق جدا، ولعلنا يعني نكمل الحديث عن الصين في الحلقات القادمة. الآن أتى موعد فاصل قصير، ثم نعود إليكم أحبتنا المشاهدين، فابقوا معنا. أجمل وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائنا ضرا وخيرا أمنوا.
نعتز بهويتنا، نعتز بتقاليدنا، نعتز بديننا كمسلمين إريتريين، نعتز بوطننا وأرضنا. تأتي إحداهن من السفر، إذا لم تبكي في عندها تعتبر مصيبة من المصائب، لذلك تبكي وتهيج النساء ويبكين. حتى لو كان الجواز في جيوبهم، هو في جيبهم ولكن ليس في قلبهم. إذا ثبت أنه والله يؤذي عباد الله، وبل ربما يصل بسحره إلى أن يقتل، فهذا ما في خلاف أن إذا سحره الذي فعله قتل إنسان فإنه يقتل. لكنه لو قال أنه هذا للذكور من أبناء من ذريتي دون الإناث مثلا، هذا قال العلماء هذا وقف جائر ولا يجوز ويحرم هذا الوقف. الشعب الإريتري الآن كثير من الشباب يهرب من بلده. أين الاعتزاز بالوطنية الإريترية؟ الأسرة تلعب دور كبير جدا في حفاظ وتوريث الهوية الإسلامية والوطنية بالتحديد أيضا لأبنائها. الهوية الإسلامية موجودة، ولكن للأسف الهوية الإريترية أو الهوية الوطنية أمست. إنما أصبح الطلاق الآن تحت مظلة الزواج، أصبح هناك طلاق داخل بيت الزوجية. الطلاق النفسي والطلاق العاطفي هو الأكثر انتشارا في الواقع الحالي مع الأسف الشديد. إنه المتطوع نفسه ما يكون فاهم رسالة الجمعية أو العمل التطوعي اللي هو بيشتغل فيه. الأسرة الإريترية في الخارج كيف تحافظ على نجاحها وسعادتها في ظل الغرب مثلا؟ أجمل وتسابقوا للمكرمة وحلقوا بسمائها ضرا وخيرا أمنوا. عدنا لكم مستمعينا ومشاهدينا الأفاضل في كل مكان بعد هذا الفاصل القصير، وإلى آخر فقرات حلقتنا لهذا اليوم وسبورتس. حياكم الله مشاهدينا الكرام، والفقرة الأخيرة والمحببة للجميع كما ذكرنا، الفقرة الرياضية وسبورت. حياك الله أخوي عبد الرحمن. أهلا وسهلا يا عبد الرحمن، موضوعنا اليوم حامي يظهر لي. نعم، دعنا على عجالة نتحدث عن الدوري السعودي وأهم الفرق التي تثير اهتمام جماهير الدوري السعودي، وهو فريق الاتحاد والعودة القديمة والتي ذكرت جماهير الاتحاد السعودي بالماضي القديم والزمن الجميل. نذكر على عجالة أن الاتحاد فاز في مباراة 6-1، وأيضا فاز في مباراة أخرى، وتعادل أيضا في مباراة أخيرة أمام التعاون، وقبلها مباراة النصر. أيضا الاتحاد لعله أخوي عبد الرحمن يعيش موسم جميل جدا. عندهم الآن المباراة القادمة يظهر لي مع الأهلي. نعم، وهو الديربي جدة كما يذكر، ديربي جدة الشهير. نعم، بس ما أعتقد أن الاتحاد الآن يملك مهاجم صريح في ظل غياب الإبداع عند هارون كمارا وتراجع مستوى فهد المولد وما إلى ذلك. صحيح. ولا إيش رأيك؟ يعني هي الثغرة الوحيدة حاليا إذا اسميناها ثغرة، ألا هي ضعف التسجيل، ومع أنه الأرقام لا تعكس ذلك، إلا أنه والله فعلا متعادل المباراة وفايز 6 وما عندهم مهاجم، هذا كيف إذا جابوا فما بالك لو جابوا مهاجم فعلا. ولكن يعني لو نجد تكتيك الاتحاد تجد أنه تكتيك مرهق جدا للاعبين حتى يصلون لهذا العدد الكبير من الأهداف. تجد أنه يعتمدون على السرعات، على المرتدات، كم هائل من فرص يضيع. ولولا يعني النجاعة التهديفية لدى الكابتن رومارينو البرازيلي وغيره من اللاعبين، لا
وجدت أن موسم الاتحاد كارثي من ناحية صناعة الفرص الهائل وقلة التسجيل، ولهذا استقطب الاتحاد المهاجم يوسف نياكاتي من فريق الوحدة ليعوض هذا المكان وليسد هذا الثغر. طيب وجود لاعب مثل رومارينهو دائما الجدل يكثر حوله، لأنه يعني نقدر نقول شايل الاتحاد على ظهره. جاء الآن اللاعب الجديد، ذكرني باسمه، اللاعب كورنادو. نعم. هل يقارن؟ هل نقدر نقول إن في مقارنة بينهم، ولا أن هذا وافد جديد؟ لأنه أبدع كورنادو في مباراتهم مع التعاون وفي مباراتهم السابقة، فهل بينهم مقارنة؟ هو لا يقارن بحكم أنه الأدوار والأداء مختلفة، وإن كان رومارينهو يعني حامل على عاتقه أدوار كورنادو الحالية، لا وهي صناعة اللعب من الخلف إلى الأمام. نعم. ولكن الأدوار مختلفة تماما وتأثيرهم في الملعب، وأعتقد أنهم سيشكلون ثنائية تاريخية بحكم أنه كورنادو والاندماج السريع مع الفريق، ويعني رومارينهو ما شاء الله يعني من 3 سنوات يعمل الاتحاد. نعم. تشعر أن دماء الاتحاد متأصلة فيه من شجاعته وحماسه مع الفريق. فغالبا المقارنة بينهم يعني لا تصح بحكم أن الأدوار مختلفة، ولكن بحكم اختلاف مراكزهم نعم في الملعب. ولكن التأثير ممكن يقارن. نعم ممكن يقارنوا، وممكن المقارنة هذه تفيد الاتحاد. على العموم كورنادو لسه في بدايته، لسه بنشوف ايش بيسوي. نعم. طيب خلينا ننتقل الى دوري الابطال. برشلونة ومدريد فاجأونا الاسبوع هذا. نعم. بهزيمة من بنفيكا وهزيمة من شريف. نعم. مدريد انهزم 2-1 وبرشلونة انهزم 3-0، وهم من الافرقة اللي ما يغلبون في دوري الابطال ولا يغلبون في الدوري الاسباني، لكن في تراجع في المستويات. برشلونة يعاني على مستوى الإدارة، يعاني على مستوى المدرب، يعاني على مستوى اللعيبة أيضا. أظن تأثيرهم النفسي في غياب ميسي أكبر من تأثيرهم النفسي في وجود مدرب مثل هذا. تعليقك على مباراة برشلونة؟ لا شك يا أخوي عبد الرحمن، مشاكل برشلونة يعني مشاكل ما لها أول من تالي، مشاكل قديمة وتراكمية، وزاد الطين بلة على قولتهم خروج ميسي. ولعلنا نقول أن ميسي كان مغيب هذا الكم الهائل من المشاكل فعلا بتأثيره في الملعب. ففور خروج ميسي وخروج اللاعبين المؤثرين مثل سواريز، كبر سن بوسكيت، اللعيبة مثل الدفاع، أيضا تراجع مستوى الحارس تير شتيجن، كل هذه عوامل ناهيك عن المشاكل الإدارية والمالية والديون الغارق فيها فريق برشلونة. هذه كلها أسباب سببت مشاكل في فريق برشلونة. أيضا على صعيد آخر مدريد نجد أنه يعاني من مشاكل كبيرة، ولو أن مشاكل مدريد لا تقارن أبدا بمشاكل برشلونة. وبذكر أن هذين الفريقين هؤلاء الفريقين هذين الفريقين عبد الرحمن هم الأكثر فوزا بتاريخ دوري أبطال أوروبا في المباريات. نجد في المركز الأول ريال مدريد، ثم عطوا في المركز الثاني برشلونة، وصادف أنهم البارحة يعني انهزموا. ونلاحظ أيضا تراجع الفريقين، فدوام الحالي وهو موضوع مزعج. نعم. فعلا. طيب لو تحدثنا عن ميسي الخارج من برشلونة، سجل أول أهدافه مع باريس سان جيرمان أمس أو أول أمس، وكان هدف جميل من صناعة امبابي. هل ظهور ميسي في باريس يساوي ظهور كريستيانو رونالدو في مانشستر يونايتد، مع أن كريستيانو ظهر وسجل أهداف من أول مباراة وسجل الآن أكثر من هدف، مع أن بالمقابل ميسي لم يسجل إلا هدفا واحدا؟ يعني أنت تتكلم عن اللاعبين يعني عظماء جدا يعني نعم يعني تأثير ميسي سواء في أي فريق سوف يكون تأثير حاضر بلا شك. هؤلاء اللاعبين وصلوا مرحلة متقدمة من المستوى العالي، لو نزلتهم مع فريق في الحارة راح يعني يظهرون، فما بالك لو نزلتهم مع فريق عظيم مثل يونايتد ومثل باريس سان جيرمان والفريق فيه عناصر كبيرة، فلا شك. ولكن ظهور ميسي لعله أقل من ظهور كريستيانو رونالدو، بحكم أنه كريستيانو رونالدو من أول مباراة سجل هدفين، ومن المباراة اللي بعدها سجل هدف، والأهداف ما شاء الله مستمرة معاه. طبعا هذا تخصص اللاعب الشهير. نعم. لكن هل نقدر نقول ان هذا راجع الى كون المراكز مختلفة؟ يعني ميسي ما تشوف يعني يلعب قدام، لكنه يلعب في الوسط اكثر على صعيد الصناعة او صعيد التمريرات. كريستيانو ما يطلع من البوكس، صحيح، يعني يجلس ينتظر الكرة. نعم. وقد يقول البعض ان اهداف كريستيانو تكون يعني سهلة، بينما الاهداف اللي يجيبها ميسي تكون صعبة المنال. ما قولك في هذا؟ ادوارهم لعلها تختلف، ولكن بسبب ان ميسي لاعب اشتهر عنه يعني انه زي ما تقول اهدافه مقاربه لاهداف كريستيانو، فتجد انهم يقارنونه بالاهداف، مع انه ادوار ميسي داخل الصندوق وخارج الصندوق، بينما ادوار كريستيانو في السنوات الاخيره نجدها منحصره داخل الصندوق، وهذا لا يقلل من قيمه كريستيانو. يعني لو كانت يعني وجود المهاجم في الصندوق هي المهاره الوحيده التي يكتسبها المهاجم حتى يسجل اهداف،
لا وشاهدنا 20 30 ربما 50 رونالدو، ولكن هو رونالدو واحد. ليش؟ نعم. لأنه التمركز داخل المربع لا يفعله سوى رونالدو. وأيضا ميسي أدواره مختلفة بحكم أنه يعني يذهب ويحضر الكرة من الخلف إلى الأمام، هذا بحد ذاته يجعل أهدافه أقل. ولكن حتى تعلم عظمة ميسي أنه ينافس ميسي، ينافس اللاعب كريستيانو داخل الصندوق والأهداف الكثيرة، وأيضا يعني لا يقارن بتأثيره خارج المربع وذهابه وإحضاره الكرة من الخلف إلى الأمام وتوزيع اللعب وأدوار ميسي المعروفة. طيب بشكل عام على صعيد المهاجمين داخل البوكس، من ترشح كأفضل مهاجمين داخل منطقة الجزاء؟ لا شك يعني هو رونالدو. إذا بعيدا عن رونالدو. نعم بعيدا عن رونالدو نجد فيه لاعبين عظماء مثل اللاعب ليفاندوسكي، مثل اللاعب الآن اللاعب الصاعد هالاند، أيضا إنهاء اللاعب امبابي. يعني هناك نجوم كبار، سواء إذا نتكلم عن الصاعدين نجد هؤلاء اللاعبين اللي ذكرتهم، إذا نجد مثل من المخضرمين نجد ليفاندوسكي، نجد سواريز، نجد سيرجيو أغويرو، نجد هؤلاء المهاجمين العظماء اللي تأثيرهم داخل المربع وداخل منطقة 18 كبير. لكن أنا خليني أسألك يا عبد الرحمن، من تفضل إذا جينا عند أفضل لاعب شاب بذكر اللاعبين، من تفضل كموهبة صاعدة ولو صح القول خليفة كريستيانو وميسي اللي هم اللاعبين امبابي وهالاند، لو سألتك من تفضل من بينهم ماذا تقول؟ والله شوف، أنا امبابي أشبه بميسي صراحة في انطلاقاته كجناح وفي دخوله داخل منطقة البوكس، لكن هالاند هو خليفة كريستيانو يعني في نظري الشخصي وبلا شك. لأن هالاند يتميز بالقوة الجسدية كما يتميز رونالدو، وهالاند يعني إذا أخذ الكرة ينصل الهدف خلاص. يعني هو والمرمى ما وراه شيء. فأنا أعتقد أنه بشكل فني هالاند هو المقارب لكريستيانو رونالدو. طيب قبل أن نختم عبد الرحمن، الكرة الذهبية المرشحين لها ميسي وجورجينيو وكانتي وليفاندوسكي، من تعتقد أنه الأولى والأحق بها؟ إن يعني اتجاهنا إلى المستوى الفردي فلا يوجد شخص، يعني أنا طبعا من عشاق اللاعب ميسي، وفي هذا الأمر يعني المحايدين يقولون أن ميسي يستحق هذه الكرة الذهبية، خصوصا أن تأثير ميسي في بطولة كوبا أمريكا وتأثير ميسي أيضا المعروف في برشلونة يعني يسمح له بالفوز بالكرة الذهبية. نجد أيضا من المرشحين القويين اللاعب جورجينيو الذي فاز بدوري الأبطال، فاز بالسوبر الأوروبي، أيضا فاز ببطولة كوبا أمريكا، فاز ببطولة اليورو. هذه البطولات كلها تجعل جورجينيو مرشح قوي بجانب ميسي. أنا أرى أن الكرة الذهبية لن تخرج من بين هؤلاء اللاعبين، إما جورجينيو وإما ميسي، وكلاهما يستحق. بس يعني نقدر نقول أن كانتي أيضا هو من اللعيبة اللي شايلين تشيلسي على ظهورهم. نعم. منذ قديم الأزل، فأنا أعتقد أن له مكانة أيضا في الكرة الذهبية. موضوع كانتي خانه أمران، أولا أنه لا يوجد، يعني لو فرنسا وصلوا إلى نهائي الكوبا وأخذوا، كنت أقول أنه كانتي مرشح كبير أكثر من جورجينيو، ولكن يعيب كانتي أولا أنه لم يدعم بطولتيه الأبطال واليورو ببطولة أخرى. أيضا ضعف كانتي الإعلامي، كانتي ما يظهر بشكل، نعم لا يظهر بشكل كبير، فبالتالي إعلاميا هو ضعيف. والكرة الذهبية لا نعلم أنها لا تعتمد على أداء اللاعب فقط، إنما تعتمد أيضا على التأثير الإعلامي. والحديث في الكرة الذهبية دائما فيه جدالات واسعة. نعم. أنه قد يصبح فيها غش أو كذا. صحيح. فنقف عند هذا. نعم. أخوي عبد الرحمن، استمتعنا بهذه الحلقة كثيرا. حلقة اليوم كانت شيقة جدا، فيها كثير من المواضيع. شكرا لك على حسن التقديم، وشكرا لكم مستمعينا الكرام ومشاهدينا الأفاضل على حسن المشاهدة والمتابعة. لا نعدم من استفساراتكم وملاحظاتكم، فأنتم أصدقاء البرنامج وأنتم ملوك هذا البرنامج. ترقبونا في حلقات قادمة لنخوض في كل مفيد ونرتع في كل جديد وننهل من كل رحاب في ساعة شباب. نحو العلا سيروا شباب الأمة، وتكاتفوا ليلوح فجر أجمل، وتسابقوا للمكرمة وحلقوا بسمائنا طرا وخيرا أملوا.